كيف بنعمل ريست لغسالة كامبوماتيك؟ بس يعمل ايرور E33 او اي ايرور، نحط على الكويك ووش، نصير بنكبس. واكيد قبل ما نعمل شي بنسكر قفل الباب. قفل الباب ضروري يتسكر، اذا كان مفتوح ما بيعمل ريست. نصير نكبس كبسة فانكشن سبين سبيد فانكشن سبين سبيد فانكشن. اوكي، نسمع القفل قفل وبتكتب هيدا الايرور. اوكي، هلا هنطفيها، نحط على اي برنامج اللي كان فينا، نحط على التعصير مثلا، دغري بتبين. اوكي، اشتغلت الموتور واشتغلت. اوكي، هذا هو الريست لهذا الموديل من الغسالات يلي تحت مسميات كتير بيجي، كامبوماتيك، زانوسي، يعني اسماء كتير. فينا نطفيها، بس ندورها قفل الباب بيرجع بيفتح.